ما عدت أعرف أين أنت الآن يا قدري، وفي أي الحدائق تزهرين، في أي ركن في فضاء الكون صرت تحلقين، في أي لؤلؤة سكنت، بأي بحر تسبحين، في أي أرض بين أحداق الجداول تنبتين، أي طلوع قد احتوتك، وأي قلب بعد قلبي تسكنين. ما زلت أنظر في عيون الشمس، علك في ضياها تشرقين، وأطل للبدر الحزين العلني ألقاك بين السحب يوما تعبرين. ليل من الشك الطويل أحاطني، حتى أطل الفجر في عينيك نهرا من يقين. أهفو إلى عينيك ساعات فيبدو فيهما قيد وعاصفة وعصفور سجين. أنا لم أزل فوق الشواطئ أراقب الأمواج، أحيانا يراودني حنين العاشقين، في موكب الأحلام ألمح ما تبقى من رماد عهودنا، فأراك في أشلائها تترنحين. لم يبق منك سوى ارتعاشة لحظة ذابت على وجه السنين، لم يبق من صمت الحقائب والكؤوس الفارغات سوى الأنين، لم يبق من ضوء النوافذ سوى أطياف تعانق لهفتي وتعيد ذكرى الراحلين. ما زلت أسأل ما الذي جعل الفراشة تشعل النيران في الغصن الوديع المستكين، ما زلت أسأل ما الذي جعل الطيور تفر من أوكارها وسط الظلام وترتمي في الطين. ما عدت أعرف أين أنت الآن يا قدري، إلى أي المدائن ترتحلين، إني أراك على جبين الموج في صخب النوارس تلعبين، وأرى على الأفق البعيد جناحك المنقوشة من عمري يحلق فوق أشرعة الحنين، وأراك في صمت الخريف شجيرة خضراء في صحراء عمري تكبرين، ويظل شعري في عيون الناس أحداقا وفي جنبي سرا لا يبين. لم يبق من صوت النوارس سوى أصداء تبعثرها الرياح فتنزوي أسفا على الماضي الحزين. أنا لم أزل بين النوارس أرقب الليل الطويل وأشتهي ضوء السفين، ما زلت أنتظر النوارس كلما عادت مواكبها وراحت تنثر الأفراح فوق العائدين. ما عدت أعرف أين أنت الآن يا قدري، وفي أي الأماكن تسهرين، العالم يهرب من يدي، ما زال يجري في الشوارع في زحام الناس منكسر الجبين. طفل على الطرقات مغسول بلون الحب في زمن ضنين، قد ظل يسأل عنك في كل دقيقة عند الوداع وأنت لا تدرين. بالأمس خبأني قليلا في يديه وقال بصوت حزين: لو ترجعين، لو ترجعين، لو ترجعين.